لم تغب شمس يوم الاستفتاء النزيه الذي عاشته مصر السبت الماضي دون ملاحظات، لعله قد كان أبرزها المحاولات التي قامت بها جماعة الإخوان المسلمون والجماعات الإسلامية الأخرى لحث المواطنين على تأييد التعديلات الدستورية في خطوة أثارت الريبة والشك عند الكثيرين. خلط الدين بالسياسة أمر مرفوض من دعاة الدولة المدنية، لكن ما حدث في مرحلة الاستعداد للاستفتاء وحتى أثناء عملية الاستفتاء من تحويل أمر سياسي بحت إلى أمر ديني وربط التأييد بدخول الجنة ومحبة الله، لأنه في حالة رفض التعديلات ستسقط المادة الثانية من الدستور والتي تنص على أن الشريعة الإسلامية هي مصدر التشريع، وهو ما لم يكن موجودا في الحسابات السياسية المتعلقة بالتعديلات في الوقت الراهن. احنا بنتكلم الآن عن واقع من باب تحقيق المصالح وتكميلها، من باب تحقيق المصالح وتكميلها وتعطيل المفاسد وتقليلها. أحث المجتمع على أن يشارك في هذا الاستفتاء بنعم. استخدام الإخوان والسلفيين وبقايا الجماعات الإسلامية لفزاعة الدين في التعديلات الأخيرة لم يكن إلا مجرد رسالة للمثقفين والسياسيين تحثهم على القيام بدورهم في المجتمع المصري لتوعيته بشكل صحيح بعيدا عن الطائفية. وعلى الرغم من أن نسبة التصويت المؤيدة لتعديلات لم ولن تكن معبرة عن وجهة نظرهم، بل على العكس كان معظمها نابعا من الخوف على الوطن والرغبة في استكمال المسيرة، إلا أن خطر خلط الدين بالسياسة ما زال قائما.